السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نتكلموا على كرة القدم في مدينة مكناس. كيف ما كنشوفوا في هذا الموسم النادي المكناسي في الصدارة ديال البطولة الوطنية في القسم الثاني، ولما لا ان شاء الله العام الجاي نشوفوا في القسم الاول مع الفرق الكبار، لانه فريق النادي المكناسي يستاهل ديك المكانة، هو الجمهور العريق ديالو الرجال الحمر اللي كنقدم لهم تحية من هذا المنبر. مدينة مكناس خرجت مجموعة من اللعابة اللي بينوا على القدرات ديالهم سواء داخل البلاد أو خارجه، بحال مثلا اللاعب الدولي سفيان بوفال اللي قدر يبصم التاريخ رفقة المنتخب الوطني في كأس العالم قطر 2022، وإن شاء الله نتمنى حظ موفق للمنتخب الوطني المغربي في كأس إفريقيا اللي منظم في دولة الكوت ديفوار. بلاتي هضرنا على ابن مدينة مكناس سفيان بوفال اللي حاضر ضمن تشكيلة الأسود في الكان، لكن كاين لاعب آخر من مدينة مكناس حتى هو حاضر في التشكيلة، أكيد غتكونوا عرفتوه، واللي عرف السمية ديالو يخليها لنا في التعليق.